السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بونجورنو بوناسير. هنا رايحين نقدموا لكم بعض التوضيحات على هاد لي ساك هادو، او لي بوشات هادو، او الحقائب الصغيرة هادي. شو الفرق بين هاد الحقيبة الصغيرة والحقيبة هاد الكبيرة هادي في التصميم وفي الاشكال الحديدية هادي، او الاطار الحديدي هذا، او البفريم كما يسميوه خونا المصريين، البفريم، او كما يسمى باللغه الايطاليه لا كيزورا كليك كلاك. كاين فرق بين الاطار الظائري والاطار المربع او المستطيل، هذا على شكل مستطيل. يعني كاين فرق بين هذا وهذا، وكاين فرق كذلك بين هذا وهذا. يعني كل شخص كيف يصمم الحقيبه تاعو. يعني الاطار هذا راهو يبقى كما هو، يعني ما عندناش تعديل فيه، ما نقدروا نعدلوا فيه والو. ولما نشكلوا الحقيبه تاعنا نشكلوها على الحجم تاع الاطار هذا كما راهو جا. كاين الاطار الدائري المغلوق، وكاين الاطار الدائري المفتوح كما راكم تشوفوا لهنا. هنا كي نجيو نقارنوا بين الصغير والكبير، نلقاو هذا الكبير هذا مفتوح هنا، وهذا الاطار الصغير مغلوق. معنى ذلك التصميم تاعنا يمشي على حساب الاطار، على حساب الاطار الحديدي او البفريم هذا، او لا كيزورا كليك كلاك. مع ذلك احنا نوليو العمل تاعنا كامل والتصميم تاعنا بالضبط يكون على القماش او على السكاي. ما عندناش خيار في اننا نغير في هذا الاطار هذا. الخيار اللي عندنا هو ان الاشكال كيف نشكل الحقيبه تاعنا وكيفاش نمد لها شكل جميل وانيق، لا اقل ولا اكثر. هنا درك نعطيكم الفرق بين هذا الاطار هذا والاطار هذا والاطار المستطيل هذا كما راكم تشوفوا لها. لماذا؟ لان البعض لما يشوف حقيبه كما هكذا يطبقها كما هكا، ولكن لما ينتقل من الحقيبه الكبيره الى الصغيره يلقى ان بروبلام في الحقيبه هذه. لماذا؟ لان البعض طرحوا اسئله قال لك حنا لما ننتقلوا للحقيبه الصغيره نلقاو اشكال. اما بالنسبه لي انا ما كانش اشكال، انا شكلت عده حقائب صغيره وكبيره وباشكال عده. السؤال المطروح اللي جاء في الفيديو هذا، وهو جاء من اخت ايطاليه وهي مهتمه بهذه الحقائب بزاف، ولقات بعض الفيديوهات عندي انا ما شاء الله من ناحيه الشرح ومن ناحيه التوضيح ومن ناحيه، ولهذا اصبحت يعني تتفرج على الفيديوهات تاعي بزاف. يعني واتصلت بيا في بعض الكومونتير كما راكم تشوفوا في الصوره باذن الله تعالى. راح نحسكم لي كومونتير تاعها، يعني لها اهتمام كبير بهذا الحقائب. بون، حنا لا علينا، حنا نحوس درنا الحقيبه الاولى. اللي راكم تشوفوا فيها لهنا بهذا الاطار هذا، هنا الحقيبه هذه جات نورمال بهذا الشكل هذا، جات عاديه مربعه نورمال. والسؤال المطروح هنا قال لك على حتى الحقيبه هذه جات قد نورمال، والحقائب الاخرى فيها شويه انحناءات وفيها شويه تعديلات. ما هو الفرق بين هذه والظائري والحقيبه الصغيره او البرتموني؟ يعني حقيبه نقود كما نسميوه حنا. هنا عندنا الفيديو الاول درناه بهذا الشكل هذا، هو اسهل شكل، يعني التصميم اسهل تصميم، وكل واحد كيفاش يصمموا بطريقته الخاصه. عندنا في الشكل هذا الصغير وفي الشكل هذا عندنا كذلك هذا الشكل الظاهري هذا اللي راكم تشوفوا فيه هنا، وهو الموديل تاعو هو هذا. الموديل هذا ما جاش مستقيم هنا، يعني جاء منحني على شكل ظائري. هنا كي نشوفوا لنا
هذه هي الحقيبه نتاع تاع الموديل هذا كيما راكم تشوفوا له. جات هنا هبطنا طلعنا ب 1 سنتيم وهبطنا ب 1 سنتيم ودرنا الانحناء لهنا. لما تيجي تشوف الشكل، هنا تلقاه شكل ضائري. الحقيبه تلقاه شكل ضائري، يعطيك الشكل الضائري على حساب الاطار الحديدي او على حساب لو بفريم هذا او على حساب لا كيوزورا كليك كلاك. يعطيك الشكل الظاهري، ما يعطيك الشكل المربع كالشكل. معنى ذلك تختلف من الحقيبة هذه إلى هذه، يختلف الإطار هذا على الإطار هذا، أو يختلف الإطار المستطيل على الإطار الدائري. معنى ذلك كل إطار تسمى له الشكل تاعه. معنى ذلك لما تشوف بعض القنوات أو بعض الفيديوهات لبعض الأجانب، يعني كل واحد كيفاش يمد الطريقة تاعو، كل واحد كيفاش يشكل الحقيبة تاعو. انت لما تشوف التصميم يختلف من واحد الى واحد، شوف الحقيبة شكلها هزيمة. إذا كان هناك الحقائب الحقيبة تشبه الحقيبة، معنى ذلك أن تتبعي التصميم هذا وتتبعي التصميم هذا وشوف واش يخرج ليك. لماذا؟ لأن المعلومات عندي أنا تختلف عن أستاذ آخر، أو تختلف عن مصمم آخر. ولهذا الإنسان يختار التصميم اللي يناسبه والشكل اللي يناسبه في الحقيبة. معنى ذلك هنا هذا يختلف على هذا. نجي نشوفوا باريزامبل هذا يختلف على هذا الإطار الدائري. هذا يختلف. هذا لماذا؟ لأن هذا الشكل الدائري تاعو مفتوح، سي أبيرتو كيما نقولوا مفتوح، وهذا مغلوق. ولهذا التصميم تاع هذا وتاع هذا يختلف بشيء قليل. ولما نعطيك الموديل تاع هذا والموديل تاع هذا والموديل تاع هذا، تلقى ما كانش لا ديفيرونس بيناتهم، ما كانش. يعني عطيتكم التصميم هذا وعطيتكم التصميم هذا والتصميم هذا درك نعطيكم التصميم هذا كيفاش يجي وشو الفرق بين هذا وهذا وهذا. نعم. عندنا هذا الاول اللي يجي في البيفريم هذا على شكل مستطيل. عندنا هذا شوف لما نحطوه في الميليو، نحطوه في الوسط، شوف النزول تاعنا هنا 2 سنتيمتر، طلعنا ب 1 سنتيم وهبطنا ب 1 سنتيم. بعد السنتيم هذا يولي لهنا 2 سنتيمتر. شوف الفارق بين هذا وهذا 2 سنتيمتر كما راكم تشوفوا في الصورة. معنى ذلك باش شكلنا الشكل الظائري. هذا الشكل الظائري. لما نجيو باريزامبل الصغير خلاص البورتموني هذا اللي راكم تشوفوا فيه لهنا، لما نحطوه في الوسط، حطينا هذا الاول هنا هبطنا ب 2 سنتيمتر. هنا لما نحطو هذا الشكل ضائري نحطوه في الوسط، النصف تاعو لا ميطة تاعو نحطوها لهنا. كي نجيو نهبطو منه حتى لهنا نلقاوها 2 سنتيمتر. 2 سنتيمتر. شوف بين الكبير والصغير والمستطيل. هذا يبقى الشكل تاعو الشكل ثابت، وهذا الشكل الظائري يهبط ب 2 سنتيمتر، وهذا الصغير يهبط ب 2 سنتيمتر. نعم. هنا الفرق بين هذا وهذا هذا يبقى ثابت، هذا يتغير وهذا كذلك يتغير. هنا كيفاش صممنا الصغير، هنا كيفاش جينا باش صممنا هذه الحقيبة هذه اللي راكم تشوفوا فيها هنا، وصممنا هذه الحقيبة هذه. هذا ما تشوفوش الشكل هذا الشكل هذا مخترع من عندي أنا. هذا قطعة تزيينية باش الحقيبة تمد شكل آخر للحقيبة. حنا الإطار هذا حطيناه كما هكذا، بدل ما نحيو هذا الإطار هذا حطيناه في الوسط في لو ميليو الحقيبة. دائما نديرو النصف فقط تاع الحقيبة كما راكم تشوفوا هكذا.
هكذا نوضعو النصف تاعو، نصف دو مليون، ونعاودو نطراسيو النصف تاع كفاسمو كيما راكم تشوفو هنا في التصويره. نعاودو نطراسيوه بلو كريو. انا طراسيناه، هذا هو الاطار. نعاودو نقسمو الاطار هذا منا لهنا، نقسمو اون دو، يعني على زوج، يعني نصف نصف. هنا عندنا 8 سنتيمات، 8 سنتيمات قسمناه على زوج، لقينا منا لهنا 4 سنتيمات، 4 سنتيمات. 4 سنتيمات هذه قسمناها على زوج، 2 centimes e 2 centimes, 4 la mità 4 e la mità di 4 2 centimes. الو هنا 4 سنتيمات حتى لهنا. هنا نرسمو الاطار تاعنا ونقسمو على زوج، دوي دوي 2 سنتيم 2 سنتيم. ومن بعد نخرجو هنايا، نخرجو ب 8 سنتيم هادي، 2 سنتيم هادي نخرجو بها هكا، نطلعو بها هكا، نخرجو بها 1 سنتيم. هادي 2 سنتيم نخرجو بها، نطلعو بها 1 سنتيم منا لهنا 1 سنتيم. ونعاودو نقطعو الموديل تاعنا بالشكل الدائري كيما هكذا، ونعاودو نديرو نصف نصف، لا ميتا ميتا، يخرج الشكل الدائري. هذا هو البورتموني تاعنا. metti le biframe o metti la chiusura clic clac su il modello, sul carta modello, e fai una traccia fino a qua e prendi la meta della borsa e prendi la meta del ferro della chiusura clic clac, la meta 2 cm qua e 2 cm qua, e la 2 cm qua allargare 2 cm qua di qua, prendi alzare 1 cm di qua, 1 cm, sì, l'apertura di 2 cm 1 cm, andare più avanti 1 cm, e fai il giro della la borsa, perché il 2 cm dopo entrare qua e il ferro prendi questo centimetro e entrare dentro. يعني هاد الفر هذا الحديد هذا او الاطار هذا ياخذ السنتيم هذا ويدخل به الداخل باش يتشكل هذاك فاسمو لا بوكا كويسا بوكا بير فيني دوي كوش. يعني هنا يجي الحوض هذا تاع فاسمو تاع الحقيبه، يجي عريض ويمد منظر جميل. هنا الطول تاع فاسمو تاع الحقيبه تحدو كما تحب. انا حددت هذا الطول تاع الحقيبه ب 8 سنتيمات على حساب الاطار، 8 سنتيمات حددت 8 سنتيمات. لا لارغيتسا اي باينه لارغيتسا، خرج 1 سنتيم وروح معها، دير شكل دائري باش يمد لك شكل دائري. هذا الشكل الدائري انت اللي دير، هذا دير شكل مستطيل، شكل مستطيل، او دير شكل دائري كما يهوالك. هذه الحقيبه اي نفس الحقيبه هذه. نورمالمون مفهوم. لا ناخذ ورقه كما هكا باش نصمموا لكم هذا صغير، نزيدو نعطي لكم الطريقه على الورقه باش يتضح الامر نهائيا. الو si prendiamo una foglia come questo, ناخذ ورقه كما هكا، si prendiamo una linea orizzontale direttamente, una verticale, una linea verticale, e prendiamo il biframe, prendiamo la chiusura clic clac, prendiamo la piccola o grande. Allora io provare sulla grande,
Allora, prendiamo la click clack rotonda come questa e mettila al centro della linea verticale. Fai una traccia così nella bifree, fai una traccia così rotonda come viene qua o qua, di qua fino qua. Questo no, questo no, di qua fino qua. يعني ناخذ القياس من هنا إلى هنا، يعني باللغة الإيطالية وباللغة العربية. ناخذ القياس من هنا إلى هنا. Prendiamo la misura di qua fino qua. Fai una traccia come viene sulla carta modello, come hai visto qua. Allora prendi la meta, la misura di qua fino qua، يعني القياس من هنا إلى هنا. prendiamo la meta، يعني ناخذ النصف، ناخذ النصف تاعها، النصف تاعها، متى متى، نصف نصف. Allora prendiamo la misura di qua. Qua troviamo 4 centimetri، يعني 4 سنتيمتر، 4 4 سنتيمتر di qua fino qua. Allora, e qua altro si largare qua. Largare qua. Questo 4 e questo 4. E il 4, questo 4 largare di qua. Sul piccolo si alzare 1 centimetro, 1 centimetro di qua, come hai visto qua. Allora, quando tu alzare 1 centimetro, però, per esempio, quando tu largare 4 centimetri, se non largare così, prendiamo così sopra, no, perché tu non prendi, quando tu prendi per esempio qua 4 centimetri qua, si alzare di più. Quando tu prendi fai la borsa, tu si venire una difficoltà dentro la borsa, perché troppo qua la stoffa qua è troppo assai. Allora mi serve 1 centimetro, entrare 1 centimetro, perché è piccola. E qua per esempio prendiamo 2 centimetri او 3 centimetri، ناخذ 3 سنتيمتر او 2 سنتيمتر ونص باش ندخلوا بها الداخل، بيسك questa si larga è grande e questo è piccola, troppo piccola. Quando è piccolo non prendiamo 3 centimetri, 4 centimetri entrare dentro la borsa qua per 3 centimetri. Allora prendiamo entrare 3 centimetri qua e 3 centimetri qua. Ora, la piccola prendi piccolo, la grande prendi più grandi e andare così. كي نبغوا torniamo، يعني نرجع كيفاش نقول التصميم تاعنا. هنا نخرجوا بواحد سنتيم برك صغار، بواحد سنتيم كيما راكم تشوفوا في الحجم هذا اللي راني صممته انايا. طلعت ب 1 سنتيم منا لهنا، هبطت لهنا، عاود تخرجت ب 1 سنتيم باش من بعد نعاود ندخل به، نعاود ندخل به dentro la borsa. Così. Per entrare si venire la chiusura lambo di qua fino a qua. Allora, e dopo venire di cosce qua di fianchi di largo come hai visto qua, come hai visto qua, o chi mi ci fu
Allora finire la bellezza della tasca, la borsa, bene. Allora, allargare una centina e fai il modello tu. La borsa come viene qua. E fai la metà tua, così. E tagliare la borsa tua. Quando tagliare la borsa, come questa, come hai visto qua, così, la metà. Allora, per prendere questi, se la piattaforma della borsa, fai questi cose. Una apertura di qua, una apertura di qua. يعني نديرو فتحة لهنا وفتحة لهنا. الفتحة هادي نطلعو بواحد ونص سنتيم. نديرو فتحة هنا بواحد ونص سنتيم، وفي الكوطي هذا بواحد ونص سنتيم. نديرو وحدة لهنا ومن بعد كي نطبقو نعاودو نقصوها تخرج لنا الفتحة هادي. كيفاش ناخدو هاد الفتحات هادي؟ هنا عندنا هاد السنتيم هذا، هاد السنتيم هذا نهبطو به ونروحو به مباشرة باش نديرو الفتحة هذه. وهذا لهنا نهبطو به لهنا باش نديرو الفتحة هذه لهنا باش يجيو centro della borsa. Prendi una linea, vai direttamente vieni qua. Per fissare questo punto, prendi la metà e prendi una linea fino a qua 3 cm. Qua. Di qua la metà, quindi una linea 3 cm. E fissare una punto qua. يعني 200 نحط نقطة هنايا ومن بعد دخل بواحد ونصف ودير لابرتور هادي بير فاري لا بياتا فورما كوا. يعني القاعدة هنا باش تثبت القاعدة تاعك بهذا الشكل. من بعد نعت لكم الطريقة كيفاش تخيطوا. لما تخيطوا تاخذوا لافون والاريير، يعني الواجهة والخلفية، تحطوهم على بعضهم قبل ما تخيطوا هادو. عاودوا خيطوا التورتور، يعني تخيطوا الخياطة تورتور، ومن بعد هذه تعاودوا تشقوهم. هنا الموديل هذا تاع الساكوش هذه او تاع الحقيبة هذه كما راكم تشوفوا كما نعبزنا لكم في السابق. حنا لما فصلنا لو سكاي تاعنا فصلنا بهذه الطريقة هذه، معنى ذلك اننا زدنا على الموديل، زدنا 1 سنتيم يعني في الجوانب نتاع الحقيبة. هذا خاص بالخياطة. حنا راه نخيطو لكم هذه الحقيبة، نعطي لكم كيفاش تخيطوا هذه الحقيبة. حنا هاد القصة هذه لهنا في الأسفل، يعني في الموديل مقصوصة، ولكن في السكاي ما تقصوهاش، خليوها نديرها حتى نخيطوا الساعة ونخلصوا من بعد نخيطوا. هنا بداية البيفريم، البيفريم او لاكيزو ورا كليك كلاك، منا تبدا ومنا تنتهي. هنا راح نبداو الخياطة منا وندورو معها كما راكم تشوفوا. هنا راه نخيطو هنا كنا خيطناها بداية البيفريم ونهاية البيفريم وخيطنا. هنا راه نقصوا هاد الأجزاء هذه أو الفتحات هذه اللي موجودة في القاعدة أو في البياتا فورما
كما راكم تشوفوا هكذا. هنا قطعناها كما راهي في الموديل. حنا خيطنا اولا ومن بعد نعاودو نقطعوها كما راكم تشوفوا. حنا واش راه عندي، راح نحيو شويه هنا السنتيم هذا، نحيو شويه. حنا لما نقصوا لهنا راح نقصوا من بداية الخياطة إلى الداخل سنتيم ونصف. حنا راح نقصوا من بداية الخياطة إلى الداخل سنتيم ونصف. هكذا. حنا صاي كنا قطعنا القاعده نتاع الحقيبه. حنا واش راح نديرو هنا، راح نفكو هاد الفتحات هذه كما راكم تشوفوا هنا هكذا هكذا، فتحات كما راكم تشوفوا هنا هكذا. نعاودو نخيطوها في الجهه التحتانيه. نعاودو نحيو الزايد هذا كما راكم تشوفوا. نعاودو نروحو للجهه الاخرى هنا. حنا كنا صاي خيطنا القاعده نتاع الحقيبه. حنا واش راه نديرو لهنا، حنا راه نقلبوا الحقيبه تاعنا. رايحين كذلك حنا كنا خيطنا الدوبلور تاعنا كما راكم تشوفوا لهنا، وخلينا فتحه في الجهه التحتانيه او في الجهه التحتانيه هذه نخليو فتحه لهنا. هنا كنا خيطناه نفس لو سكاي، نخيطوه بنفس الطريقه ونفصلوه بنفس المقاس، ومن بعد نعاودو نخيطوه نفس الخياطه. حنا واش راح نديرو، حنا رايحين بالواجهه تاعو ونحكموه، نعاودو نوضعوه داخل الحقيبه تاعنا كما راكم تشوفوا هكا. حنا كنا خيطناه تور نعاودو نجبدو لا دوبلور تاعنا
نشوفوا الفتحة اللي موجودة لهنا في أسفل لا دوبلور، نعاودو نخرجو الحقيبة تاعنا كيما راكم تشوفوها. نخرجو الحقيبة تاعنا هنا، هاي شوية صعبة، لماذا؟ لأنها راهي حجم صغير جد صغير. هنا